السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم معكم نادية في تركيز في فيديو جديد وأكلة جديدة إن شاء الله. رح نعملكم اليوم شوربة خضار في اللحمة أو في الأضلاع بالذات. رح نعمل بندورة بلحمة. بنجيب بصل بنقطعه حسب الرغبة. أنا بحب إنه أقطعه بالعادة يعني قطع صغيرة، ممكن عادي تعمليها زي ما أنتي بتحبي مثل ما أنا عاملة في الفيديو. هلأ بحط زيت زيتون وبحط بطنجرة أنا بدي أستخدمها، وفوقيه البصل مثل هيك، وبجيب اللحمة اللي بدي أفرمها وببلش أخذ قطع مربعة أو على الأقل منتظمة الشكل منها، وبترك الأضلاع أو اللحمة على جنب اللي هي من الملتصقة بالأضلاع. اللحمة اللي بتطلع معي صافي بقطعها مثل هيك علشان أستخدمها في طبخة أو اللي هي وجبة البندورة واللحمة. الصراحة وجبة كتير زاكية، أتوقع الأغلب بيعملها. مثل هيك، مثل ما انتم شايفين بقطعها قطع تقريبا مربعة، بحاول اني اساويها. هلأ بضيفها فوق البصل، طبعا انا زدت الكمية، ما كانت هاي الكمية كلها مثل هيك. هلأ بعد ما شوي بلشت تستوي اللحمة والبصل بحط فلفل اسود، وطبعا حطيت ملح بس نسيت اضيفه. هلأ بجيب بندورة بعد ما اغسلها بقطعها، ببلش لقطع صغيرة. بحاول انه الصراحة انا بحب اقطعها يعني قدر الامكان لاصغر اشي علشان تدوب اكتر معي وتطلع معي زي الشوربة اكتر، يعني ما تضل في قطع في البندورة. مثل ما انتم شايفين هيك. طبعا اغلبنا اكيد بيعمل البندورة واللحمة، يعني اشي مش البيج ديل، مش الاشي الكبير يعني. مش هالطبخة الواو اللي انا كتير تعبت عليها. هلا بضيف بندورة على اللحمة، طبعا بزيد نسبة البندورة مثل هيك زدتها، وبخليها هيك، بحاول اخلي البندورة فوق قدر الامكان. بحط فلفل وملح، وطبعا قرن فلفل حار كالعادة، وبغطيها، بوطي النار عليها واتركها تستوي على راحتها. بحاول ما اخلط المكونات، بخليها تنخلط لحالها. مثل هيك صارت جاهزة عنا. طبعا المنظر والطعم اشي الصراحة ما لا يوصف. هلا بديرها، طبعا المنظر لحاله بيحكي، ما في داعي اني اشرح اكتر من هيك اتوقع يعني. اشي جدا خرافي، انا كتير بحبه وكتير بذكرني باهلي وفي قبل ما قبل الزواج. هيك صار. طبعا الصحن ما كفى فدرته في صحن غير. هلا بجيب برضه زيت زيتون، وبحط بصل مقطع مثل زي هيك. بجيب الأضلاع اللي فيها العظم، وبحطها فوق البصل والزيت زيتون، وبخليها شوية تتحمر مثل ما انتم شايفين. هاي الشوربة كتير زاكية الصراحة، ما توقعت الطعم يطلع بهاي الطريقة. كتير كتير زاكية كانت. بحط طبعا فلفل أسود وملح على الأكيد يعني، أو أي شي تاني أنت حابة. هلأ بضيف مي، تقريبا ضفت لتر مي أنا على حسب الرغبة. هلأ هيك وهي عم تستوي بخليها طبعا تستوي اللحمة منيح في المي، وعشان اخذ مرقة اللحمة نفسها. هلأ بجيب باكيت شوربة، طبعا انا استخدمت، ممكن تستخدمي عادي باكيت شوربة خضار. رح طعم الماجي مع مرقة اللحمة رح يطلع كتير خرافي. بضيفها وبحركها منيح، وبتركها لتغلى شوي طبعا. اللي ما جرب طعم الماجي في اللحمة يجربها، لأنه جد إشي جدا جدا خرافي. يعني بيعطيك طعم مختلف نهائيا عن طعم اللحمة نفسها وعن طعم الماجي أو الشوربة. إذا ما عندك شوربة ممكن تضيف المكونات لحالك في البيت. هلأ هيك صارت جاهزة. بدي هلأ أبلش أسكبها. شوفوا الأضلاع هلأ كيف بكون شكلها، الصراحة مغرية كتير للأكل، وكتير كتير زاكية، طعم لا يوصف. حكينا إذا ما عندك شوربة الماجي بتقدر تضيف الخضار لحالها، مثل ما يعني حسب إيش عندك خضار، وشعرية لحال والماجي لحال، بيطلع معك نفس الإشي طبعا. هيك كان عشانا أو غدانا، إحنا بنتغدى ونتعشى مع بعض. لليوم كتير كتير كان الأكل زاكي ومفيد. الصراحة بنصحكم تجربوا الشوربة، كتير خرافية. المنظر كان على الواقع أحلى بكتير من الصور. وهي أكاونتاتنا على الانستغرام والتيك توك وتويتر، لا تنسوا ان تتابعونا، واكتبوا لنا بالكومنتس شو بتحبوا نعملكم كل جديد، ولا تنسوا تعملوا سبسكرايب ولايك وكومنت بأي شي حابين انه نعمله مستقبلا. والسلام.